هاي ياخذها بس الطريق. هو قاعد اشد طقيته، مو طقيته. انا لا طقيته ولا طقيته، كنت مبين عليك تدور الطلايب. هسه داز المتاني اخذت طلايب. الو ابو جمجمه، تعال لي تعال. ها يا اهل يمك المحفحف شيبة، تعال وياك. الو، ها فوقو. ايه، يلا كانوا دقيقتين جاي. انا فوقو اشتري. اي ذولا صايرين اسلام يريدون يتحاربون. هسه عليك تتعاركون ويانا؟ اي هسه نريد نتعارك، هسه اراوي الاسلام. ها هسه بديتوا، واحد اثنين ثلاثة بدينا. هسه راح انزل لكم واحد يكفيكم كلكم. انزل انزل. انا راح انزل لكم ابو سوده. ايش بيك انت؟ راح انزل واحد غيرك. ابو سوده راح انزل انا ابو سوده. ابو جمجمه راح تجي. اولك طقتني. طبعا شباب هسه وصلنا لنهاية الحلقة، وتابعونا وحطوا لنا اشتراك.